ورحمة الله وبركاته. رجعنا مقطع جديد. مقطعنا اليوم هو راح نشوف تعليقاتكم اللي على التيك توك. تسألوني سمير شو هالفكرة الغريبة هي؟ أنا صراحة ما عاد بالي في أفكار، وفي تعليقات من التيك توك كثير هجموا علي، هلا راح نشوفهم مع بعض. فبس ما مقطع تحطوا like و share و subscribe، وهذا حسابي من انستغرام ضيفوني هون، بنزل كل يوم story. فبس اسف هون على السحب اللي سحبتها حوالي اسبوع تقريبا، بس يعني كمان عندنا مدرسة وبتعرفوا انتوا هلا اجواء مطر وهيك. فبس خلونا نشوف تعليقاتكم اللي هجمتوا علي فيها، ما بعرف ليش. okay خليني احكي لكم اول شي القصة، اللي هي القصة هي ما صار لها كم، صار لها يومين او ثلاثة بس، من تبع اطفال اليوم واطفال الهي. اللي ما شاف السكتش رح نشوفه هلا مع بعض. هو هذا السكتش، هو هذا السكتش اللي جاني عليه هجوم كبير، ما بعرف ليش، مع انه ما كان فيه شي غلط يعني. هلا رح فرجيكم القصة اللي خلتني اسوي هذا الفيديو. بعرف انه يعني هي القصة ما صار لها زمان كمان، يعني صار لها يومين او ثلاثة بس، بسبب السكتش تبع اطفال اليوم واطفال لما انا كنت بعمرهم. يعني ما عم بحكي انا كأنه عمري انا 2000 سنة يعني، ولا عمري 50 سنة يعني. okay فخلينا نشوف فرجيكم السكتش للناس اللي ما شافته عم تحضر هلا الحلقة. يعني كمان انت اللي ما بتشوفه يعني مشكلتك الصراحة، يعني ليش ما تشوفه؟ okay هو هالسكتش اساسا ما كان له دخل يعني، ولا كنت اقصد فيه شي يعني، صح هيك هجموا علي فجأة. okay خلينا نشوف السكتش مع بعض عشان ما وانتوا احكموا كمان معي واحكوا لي اذا فيه شي غلط او لا. يلا يلا عم استناكي. يا شو عم تساوي؟ هات لي بامبينا يعطيك معها. تفضل ابوي. انتوا ما تحبوني، انتوا ما تحبوني. yes الحمد لله خلصت. والله حياتي حلوة الحمد لله عم تسويه. ابوي عادي تعطيني موبايلي 10 دقايق بس، بس 10 دقايق بدي احضر حلقة. خلص خذ. شكرا، هذا احضر المسلسل المفضل تبعي. yes أبوي بدي أطلب منك طلب بس خجلانة أقول لك شو هو. تفضل يا ابني عادي. بابا عادي تعطيني، ما أنت بتعطيني كل يوم درهم، عادي بس اليوم تعطيني درهمين عشان في حلاوة كثير جعبالي أجربها أنا. طيب شكرا يا أبوي والله إني بحبك كثير. يلا يلا ادخلي. بس هذا كان سكتش يعني، لا فيه لا شيء غلط ولا كان فيه شيء، ولا كنت قاصد فيه حدا حتى يعني، بس حكيت انه هدول الصغار اللي بيقعدوا بيلعبوا روبلوكس يعني ما في داعي اقول يعني. okay خلونا نشوف مع بعض التعليقات على هذا الفيديو. okay في بداية تعليق، هاي واحدة من انا بعرفهم يعني، كاتبة به به ها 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 به ها به ها ها به ها ها. okay حتى تعليقات اللي انا بعرفهم طلعت كمان يعني فيها شيء. راح افرجيكم التعليق اللي خلاني اسوي هذا الفيديو كامل. يعني انا بس حكيت انه خلينا نشوف يعني ندخل map البيوت وهيك. okay في واحد كاتب لي انت شو يعني، بعدين تلاقيك جالس تتجوز في map البيوت وانت منهم والله. شو احكي على التعليقات انا؟ يعني بدي اكون انا منهم عم بسوي سكتش على حالي يعني. يعني انت يوم ما كتبت هذا التعليق مخك وين كان؟ يعني بس انا هذا اللي بدي اعرف، يعني انت لما كتبت انا هذا التعليق مخك وين كان؟ ما حكيت شي؟ هدو هدو شباب هدو، ما حكيت شي. okay خلينا نشوف تعليق بعده. اوشم password الحساب، اوشم password الحساب، ما شاء الله يعني، ولا والله يعني الصراحة تعليقك جميل، ما فهمت منه شي، استمر يا وحش. يا الله يطخر. وفي واحد كاتب لي اتصل لي بس، لا في واحد كمان غيره كاتب لي لا دقلي بطلقك block انت وياه يلا. في واحد كمان كاتب لي وش دخل ما صارت الا لك. يعني okay انتو ما بصير معاكم يعني تلاقوا ناس، يعني يمكن اخواتكم الصغار واخوك الوسطاني، لا الوسطاني ما بكون عنده ايباد ولا موبايل يعني، ف يعني هاي خالصين منها يعني، بس انه يعني شلون يعني ما صارت لك؟ يعني ما شفت بحالك، ما شفت واحد عم بيلعب Roblox وانت لما كنت بعمرهم كنت زيهم يعني؟ ولا هذا هذا يمكن يكون بعده صغير و تعرفوا انتو. وفي واحد صاحب صاحبي، يعني انتو فهموها، كاتب لي والله cringe. يعني انت انك صاحب صاحبي بس راح اسلك لك، بس انك صاحب صاحبي، بس لو انك ما بعرفك كاتب لي والله cringe. في سكتش قريب على تعليقات التيك توك، فما بعرف اذا هذا الفيديو اذا شفتوه انتو كان نازل هذا السكتش او لا، بس عم بحكي لكم يعني اذا ما كان نازل قريبا راح يكون في سكتش على تعليقات التيك توك. وفي واحد كاتب لي بتبع استاذ للرياضة كل حصة بدون سبب، كاتب لي خري خكري، يعني لا حدا يفهم علي شي يعني، بس هو كاتب خكري مدلع. شو يعني خكري مدلع؟ خكري مدلع؟ والله جد شو يعني خكري مدلع؟ تعال خلينا نسأل ChatGPT. ChatGPT، ماذا يعني خكري مدلع؟ واحد من المتابعين قال لي هذه الكلمة، خلينا نشوفها مع بعض. خطري مدلع، أي كلمة بدون معنى حقيقي. شو تستهبل يا أخي أنت اللي كاتب التعليق؟ يعني كاتب كلمة وأنت ما بتعرف أصلا شو معناها وما إلها معنى من الأساس. يا الله يا أخي أنتو تعليقات التيك توك يا الله. فبس يعني هاي كانت تعليقاتكم اللي كان نسوي عليها سكتش، سويت عنها سكتش وراح ينزل لكم قريبا. فبس حطوا like، share، و subscribe، وهذا حسابي الانستغرام ضيفوني هون. واذا ممكن، واذا مو مصدقيني يعني هذا حسابي بالتيك توك، روحوا انتوا شوفوا التعليقات بذات نفسكم. انا فاتح كل التعليقات، اي فيديو عندي بالتيك توك فاتح التعليقات عليه. روحوا احكوا للناس ليش هيك عم تحكوا هيك، وشوفوهم انتوا كمان معاهم عادي، يعني شوفوا التعليقات. وبس هذا كان الفيديو تبع اليوم، بوعدكم انه راح يكون في رجعة قوية. اسف على السحب اللي سحبت عليكم، وبس سلام.